بيكم منو ماكو كلها صيح. كابتن ادخل مثل هذا بالصورة، شنو اول شيء اسوي؟ ادعي. شنو جاي تتدرب على التصوير؟ اول ما تقعد الصبح بيضتين نياط وبصل وكروفس وشوفان وخبطهن وكلهن، وبوجهك للجمعية سوي غسيل معده. بس فهمني ليش كل ساعة تطوع على المراية؟ شنو الناس شكلها؟ حسون جاي تسوي؟ كابتن قاعد احرق دهون. كابتن بدك تكتب لي كورس. لا المفروض انت تكتب لي. شنو مسجل بشركه انتاج؟ عوفه عيني عوفه، المفروض هو الوزن يشيلك، عينتك تقطع اي دهن بحياتك، حتى دراجتك شغلها على الماء. كابتن جسمي ما جلس، هاي شو اسوي له؟ جيب له درج. بعد لك صوره واحدة نعزل القاعة ونفتح استديو. كابتن والله صار سنتين العب. اكيد تلعب play. كابتن شو انت يوميا تنشر تشريب ومفلطح وما تسمع، انا احط like واحد تشوف شاهين اسمع. كابتن انا علي جبار، صار لي سنة مسجل عندكم بالجيم ولهسه جسمي نفسه. يا غير لازم تجي على القاعة تتمرن.